السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen، تحية كبيرة لكم الكل، معكم لطفي Double Kanon. اليوم le 2 جانفي، العبد ينوض على الصباح يعني يسمع أخبار في بجاية وأخبار في بلايص أخرين يعني مش هم ملاح. احنا عم بالنا كل باللي هاد الحكومة فاسدة، هاد الحكومة قاعدة تخرب وقاعدة تهلك في الشعب، بصح أنا ما نمنش بعقلية التخريب من أجل الإصلاح. ما نخربوش باش نعدلوا الامور، لا يا جماعه. هذه الحكومه حابه تطيحكم في فخ وحابه تقول بلي هاد القبائل شوفوهم حتى يحكم في piège باش يقولوا راهم ها تاع فوضى، هم تاع تكسار، ما يحترموا والو. وانتم عن بالي ما ديمارتش هك اصلا، ديمارات تنديد سلمي وكلش، بصح مشات الى الامور. فنتمنى انه الامور تحبس، ما تزيد تمشي اكثر، لانه هذه تجيب هذه وهذه تجيب هذه وتولي مشكله، تولي او طاح وتضربها ومات، هاي صارت كتيله، هاي تكبر يا جماعه. Donc احنا ماذا بينا الناس كيما نقولوا في المنطقه هذيك يحبسوا تحرق تاع les pneus وتحرق بيس وهذه كل. ما تخربش بلادك، ما تخربش ارضك، راي ارضك avant tout، راي ملكك avant tout. حكومه نعم فاسده وقانون ماليه نعم قانون فاسد يضر الشعب، بصح ما نطبقوش سياسه le mal par le mal. الحق كما يقولوا لا يحتاج الى الباطل، الحق ان شاء الله يتنصر بالحق. كاين عده طرق تندد بها وعده طرق تمشي فيها. Donc حبيت نقول كلمه وعن بالي الوقت ما يسمحش. كاينه بشائر تاع خير، صدقوني يا جماعه، راهي رايحه قريب تفرج. ما تطيحوش في الفخ يا جماعه. راهم حتى الوزراء راهم كرهوا من السعيد، راهم كل كرهوا منه وفاقوا باللي السيد خردة خلاه قاعد يقول لهم نسير البلاد من 2014، هو يقول لهم نسيرها نسيرها، هو قاعد يدي فيها للهاويه. وباش نزيد نبشركم تاما، معليش يا سيدي، القايد صالح وجماعته راهم قريب يا جماعه يطيروه السعيد، راهم قريب رايحين ينحيوه، ما فيها حتى شك، فهمتوا؟ والقايد صالح كي ما حضرش الاجتماع الوزراء الاخير عنده اكبر دليل يا جماعه. السيد قاعد يقول لهم هذا السعيد يحكم فيكم ما يحكمش فيا، وراي راح تفرج. اصبروا يا جماعه، ما تخربوش وما تفزدوهاش الدقيقه الاخرى كيما نقولوا، مش كي حيفضل الماتش يا جماعه نفزدوها، لا اصبروا يا خاوتنا بجايه، تيزي، كل في المناطق كل هذما، ما تطيحوش في الفخ تاع العنف، لا للعنف ولا للتكسار ولا الحريقه تاع les pneus. ربي ان شاء الله يفرج على خير، والناس اللي قاعدين يديروا في الشر ويستفزوا فيكم ويشعلوا في البلاد هذوما اللي ورا الكراسه ورا البيروات، وكيلهم ربي سبحانه. بارك الله فيكم والسلام عليكم، ونزيدوا نديروا d'autres vidéos في وقتها، دركا راني درتها على vite fait كيما يقولوا. بارك الله فيكم. ونسيت نقول لكم اسمحوا لي، كاسه من كاس كيما يقولوا، normalement نقولها لكم قبل، بصح يا لطيف. 2017 ان شاء الله يكون خير عليكم وخير على الامه الاسلاميه كل ان شاء الله، وخير على بلادنا surtout. ان شاء الله تحبس هذه الاعمال الشغب، وبارك الله فيكم.